من اليمن منور الفضلي. أتم الثانوية العامة يرى بأن الحياة مليئة بالمفاجآت. عسى أن تكون مفاجأته اليوم سرة له ولنا، وهذا قولي لمن في الحكم. تفضل. لا تسني أيها الحب لماذا لا أحب، لا تقل لي كيف ينسى الحب رواد الأدب. لم يعد في القلب هذا مجالا للتعب، كيف يحيي الحب قلبا هداه الفقر وأضناه التعب. لا تسألني يا هذا لماذا لا يكون الحب ملاذا، أنت لا تعرف ما الأسباب لكني سأخبرك السبب. كان قلبي غارقا في الحب صافي كالذهب، كان يسكن قلبي الحب ولما شاهد ضحايا الحرب يوما ارتعب. كنت لما تشرق الشمس أغني للوطن، كنت أعزف من خيوط الفجر ثوبا لليمن. كنت في صنعاء مفتونا وروحي في تعز تحن لعدن. ثم لما هدني الفقر وأضناني التعب، لملم قلبي جراحي وانسحب. كنت قبل الآن هيمان وأعشق، قبل أن تنطق أفواه البنادق، قبل أن أعرف أن القدس أصبح مغتصب، قبل أن تحتل صحراء النقب، بل قبل أن أعرف حكام العرب. كنت أعرف وطني العربي من تلك الخريطة، كنت أحلم أنها جدا بسيطة. وطني العربي ملكي والسحب قبل أن أعرف حكام العرب. كنت لا أحتاج في الحب جوازا للسفر، كنت أحلم أن أقبل وجهة تونس في قطر. كنت في بيروت أمشي تحت زخات المطر. كنت لما تثمر الزيتون في عمان أجنيها عنب، وأهز النخلة في بغداد كي أجني الرطب. قبل أن أعرف حكام العرب، كان لي في مصر أرحاما وللمصري في أرضي نسب. ما كرهت الحب يا هذا ولكن غصب عني، فأنا لو يعلم الحكام أني في خيالاتي لأوطاني أغني، لأتتني عنوة في الليل قوات الشغب. تهمتي أني تعاطيت الطرب حيث صار الحب حصريا لأصحاب النخب. كيف أحيي الحب يا هذا وفي حالمة تعز يشتد اللهب. وهنا لا أكره الحب، ولكن دائما أكره حكام العرب، وهذا قول لمن في الحكم. إذن شكرا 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 منور، نورتنا بهذه الكلمات.